القصيدة بتقول ومش قادرين نعد لأننا كلنا قاعدين على كورنيش أو كرسي جنينة وفاكين بشربتنا للريح البعيد عن بيوتنا. وكذلك في قصيدة حكم العادة صفحة 31 بالثورة على حالة الملل من العادة أيضا، يعني هي عاملة أكثر من قصيدة داخل الديوان عن مسألة رفض هذه العادة الرتيبة الكئيبة ومحاولة البحث عن مخرج منها. حتى في علاقات الخاصة، حتى في العلاقات العاطفية برضه تحولت إلى عادة في أكثر من قصيدة في الديوان. فمشاعر الحب وممارسته أفقدته العادة المستدامة التأثير المخدر أو المبرر لتلمس الأعذار واستفحال غياب رؤية العيوب والمسائل، حيث كشف الملل عن كل ذلك بحكم العادة. وبحكم العادة أيضا فقدت الرومانسية قدرا هائلا من سذاجة الممارسة فأصابها الشحوب والغروب بفقدان شموسها وشيوع غيومها حتى غربت بحكم العادة. وبحكم العادة أيضا فقدت الرومانسية شموسها قلنا وشيوع غيومها حتى غربت بحكم العادة. كما تؤكد قصيدة وراء ازاز الميكروباص، ودي قصيدة هامة جدا برضه وهتقراها بإذن الله خالص. إشارة كانوا اتنين بيكدبوا على بعض كل يوم على كورنيش على كرسي جنينة. كان بنت تروح تستغفر على رعشة الحب اللي حسيتها وتتمنى ايدين حبيبها تفضل على جسمها. كام ولد روح استحمى من احساسه بالخطيئة اللي لقاه في هدومه وضرب اخته لما شافها على الكورنيش بتتباس او حرف طرحتها مفقود. مش قادرين نعد لاننا كلنا قاعدين على كورنيش او كرسي جنينة وفاكين اشارباتنا للريح البعيدة عن بيوتنا. البعد اعطينا تصريح بالانكشاف على بعض. وراء ازاز الميكروباص بينا ازاز الميكروباص والمطر. ايدي على الازاز تمسح دمعك من وراه. خفت تنزل ما تلاقيش ازاز تركن عليه راسك. فضلت ايدي تمسح على الفاضي دموع السما بشكل هستيري وانا مستنياك تنزل المحطه الجايه لغايه ما تحولت لتمثال رخام صوابعه بتبكي الدموع اللي مسحتها. كل اتنين زينا اخدوني عبره واتقابلوا في اقرب محطه. النص اسمك بخطي جميل مقاطع سوس بينفر فعلا. انا كنت حابه عشان انا حبيبه قوي سوس بينفر في جسمي بتتكلم مع كل الكائنات ومع كده ما كانش فيه كلام بينك وبين سوس العصاية. كان نفسي أعرف إحساس العصاية والسوس بينخرها والحكمة من صبرك عليها. دايما بسألك حتى وأنا عارفة إنك مش ناوي ترد، مين اللي وجعه إحساسه أكتر بالخديعة؟ أنت عمال البنا في الصخرة ولا العصاية؟ من غير ما ترد أنا اللي اتخدعت. اسمك بخطي جميل مجموعة مقاطع قصيرة. امتى هقدر امسك انبوبة سبراي واكتب اسمك شعار شعبي في الشوارع محطات الباص ترام بيبان القهاوي حتى على صناديق الزبالة؟ نفسي تشوف اسمك بخطي قد ايه جميل وهو متحول من اسم المعنى لشعار اجمل من كيوبيد ابو جناحين وانت ماشي برجلك حافي. بترفض الحاجات المتداولة ومرضتش تكتب تذكار على شجرة أو عملة ورق وسبت التذكار في حلقي مخنوق باسمك. طبيعي لما تمشي من قدامي وتبعد تصغر. الحقيقة كل ما تبعد بتكبر. في قلبي فجوة هوا بتوجعني. لو قدرت أشيل كل الولاد اللي عندك هنعمر الكون لوحدنا. هنعمل دنيا في
7 أيام. بمارس الشعائر المعتادة في الحب بشوية إتقان. فراقك مش أول الأحزان، بس من حقي يكون آخرها.